كيف نقول بالإنجليزية فندق؟ hotel, اضغط على القلب إن كانت إجابتك صحيحة. استقبال. reception, أحسنت. والآن كيف نقول تسجيل الدخول؟ check in, ممتاز. كيف نقول تسجيل الخروج؟ check out, هذا جيد. في نظرك كيف أقول غرفة؟ room, أحسنت صنعا. كيف أقول جناح؟ suite, رائع. إن أعجبك هذا المحتوى فشجعنا بمشاركته مع أصدقائك. كيف أقول حجز؟ reservation, ممتاز. كيف أقول ضيف؟ guest, أحسنت صنعا. كيف أقول بهو؟ lobby, أحسنت. والآن كيف نقول موظف؟